السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم مصطفى من قناة الثلاثين مغامرين. طبعا اعذروني، الساعة 2:00 بالليل هسه سويت الفيديو، قلت احسن النت اسرع واقوى. بس بعد ثواني وارجع لكم. المهم شباب، اليوم جايكم حلقة تختلف عن المقالب وكل شي. زين، الحلقة انه هي unboxing ال Play 4، طبعا ويا قرص من قرصياته. انا فتحته بس طلعت الحبشكلات مالته. هذا القرص شوفوا، Call of Duty Black Ops 3. ها شباب، بس خلينا نفتحه. الله وكيلكم، لا لاعب ولا شيء، بس فتحته طلعت الحبشكلات. يجي الجهاز، هاي الكرتونة، هاي شو نسويها؟ نسويها هيجي، نرجع نرجع هناي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. على فكرة ال Play امريكي، هذا مال شو اسمه، مال الشحن. ها ال joystick مطلعه بس ما لعب. ها مال الشحن هنايا. هذا شنو؟ هذا مال تشغيل ال Play. وهذا الكيبل مال HD. وهسه راح يجي وراح يجي. ماكو بعد فراغ. هذا ال Play. خليه هنا مثل ما تشوفوا. هذا ال joystick مالته. والقرص مالته. ان شاء الله عجبتكم حلقة اليوم طبعا. زين، وبنهاية الفيديو اتمنى ان تعطوني like للفيديو و subscribe للقناة و share لاصدقائكم. فديتكم شباب.